اهلا اهلا، واش راكي اختي؟ ça va؟ والله غير لاباس يا ودي. انت اللي راكي ما تعيطيش، ما رانيش عارفه. لا اختي، والله انا والله ما راني مشكلة اختي، انت راكي مشكلة. شحال في عمرك يا انيسة؟ الله يبارك يا اختي، سيدة غير في 80. شوف والله غير صح. اليوم راكي والله غير راني مقلق يا اختي، اقسم لك بالله انا مانيش كبير يا اختي، والله ماني كبير. ما على بالك وراني، والله غير راني في بوقادير، صدقيني بالله ما ها راني بعيد اختي، وراني طايح en panne على بالك. تكلفات لي الرودة. على بالي بلي وغير كي ما ترقديش بلا بيا. ايه نعرفك يا حنونتي، معك محفة قطيز ليا. يا ودي انا واش راه نقول، صار راكي محفتها غير الله الله الله. كي راكي تبطي فيها يا شوف ازيد. كي ترقدي ولا يديري صباع، وش داخل في الصباع؟ ابا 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 ابا. ودينا ثاني نشكيك والله على بالي بلي راكي وغراكي راقده في الدار. لا. انا نعرفك. سمعي والله انا والله خاوتي والكلاب والله ما يسعى راجل راجل. المثل والله عندي اختي، ليه تحوسي عليه قليل؟ شنو هي؟ دارك واحد الراس غضبتيه على حسب تديه ملوي. يا خويا والله قالت لي نديه ملوي. كاش منه يا ودي. انا عندي واحد الحقيقة صغيرة ما نعرف لا يا حافظ، ما تقوليليش راني محفتها القطيزني. الله يجيب لك زبيه قلبك السلام يا ولد الزبير.